ما تخلعوش صحاباتي الزوينات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هانيه؟ اش كتعاودوا؟ هادي راه اختكم سميه والبيت ديال الدراري. المهم اليوم البنات دخلت عليكم بهاد الدخلة هادي، بهاد الروينه اللي عندي، الروينه المرونة، ونبداو الفيديو ديالنا. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. واليوم البنات نهار جديد وفيديو جديد، نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير، فرحانين ناشطين مع وليداتكم، مع العائلة ديالكم، وهادشي اللي بغينا البنات. المهم كما تشوفوا البنات، قلت علاش لي ما نشاركش معكم هذا البيت هذا اللي عندي مقربل مقربل يا البنات. كي تنقولوا حنا داك المثل، ضربي ليه يشطح، خاصو يا البنات غير تعريجه ورا ما يشطح. المهم البنات بديت معكم من الروينه ديال البيت، عرفتي واحد الروينه كاينه عندي في البيت. واليوم البنات من البرد تاع العام الاول ما باقي نعسوش في هذا البيت، كنت هكا تنجمع فيه غير نجمع فيه كاع الحاجة اللي ما بغيتهاش نجي تنحطها فيه، والحوايج تاع الدراري وصافي. واليوم البنات غنقادو باش يرجعوا ينعسوا فيه وليداتي ان شاء الله. واخا راه كاع ديتو داكشي، ولكن مازال ما رجعوش تينعسوا ليا فيها البنات. وتما كاع داك الروينه اللي كنت محيده تاع التخمال وداكشي حاطاه فيه. المهم الحوايج تاع الصابون وداكشي، قلت علاش لي ما سبقش هاد الحويجات هما الاولين نطويهم. كما شفتوا البنات تما راه تنطوي لهم حوايجهم نيت باش ندخلهم لهم الماريو. وتما تلنطوع الصالون مازال ما رماتش، زربيات الصالون، يعني الروينه اللي قال داك الروينه في الكوزينة، هذه الروينه في البيت ماشي في الكوزينة. la nappe ديال الطبلة، يعني هادشي غنديه للصالون باش ان شاء الله نلمط الصالون. يعني كي قلت لكم البنات انا دايرة تخمال، داك التخمال العميق للدار، يعني دايرة التخمال ديال العيالات الحادقات القادات. صحاباتي انا عارفه صحاباتي كلهم حادقات وكلهم قادات، كاع اللي تيتفرجوا فيا حادقات وقادات. المهم البنات كما شفتوا تما راه طويت الحوايج، غنطوي طويت الحوايج، ديت هذوك اللي بغيت نمشيو للصالون. صافي. وهنا فينا جات بنتي لقاتني لابسه جلابه، قالت لي ماما فين غادية؟ قلت لها لا لا بنيتي بنصور غير فيديو. صافي بقيت بجلابتي منين ديت هكا صوفيا للمدرسة، عارفه راسي جاية direct بنخمل هذا البيت. صافي بقيت بجلابتي، لقيتاش البنات راه بنصور لكم بحوايج هكا يكونوا مطلوقين محترمين، ما تكونش شي حاجة مزيره ولا شي حاجة. المهم البنات نهار يبان لكم شي فيديو صورت بشي حاجة ما هكاك شي حاجة قولوها ليا، راكم بحالي بحالكم، يعني دابا وليتوا العائلة ديالي الثانية. يعني وكي تنقولوا هذا، كي تنقولوا داك المثل، الله يجيبنا في الصواب وخلاص. يعني بنادم اللي بيدير شي حاجة يديرها نقية ولا ما يديرش، اما يدير محتوى نقي ولا ما يديروش. وحق ليلى انا كندخل شي فيديوهات والله حتى تنحشم انا في بلاصتهم، انا كنحشم البنات ملي كنلقى شي وحده تتصور شي حوايج تاع الدار. الصراحة طلع كاع تلبسوا في ديورنا، كاع تلبسوا حويجات، كاع تلبسوا هكا بيجامات قصار، ولكن في ديورنا بوحدنا. ولكن ملي تتشعلي الكاميرا راه تيولي تيشوفوا كلشي، يعني اي واحد دخل اليوتيوب راه غيشوف داكشي. علاش انا تنصور معكم البنات بجليلبات ديالي باش تنخرج، يعني كتلاقاي معايا في الزنقة هكا باش يعني راه حتى اليوتيوب راه بحال جالسة في الزنقة، يعني مهما تتشعلي الكاميرا راه بحال جالسة البنات في الزنقة. صافي. وتما طويت الحويجات وكاع الحويجات البنات اللي طويتهم تردهم لبلاصتهم. المهم غتقولي لي هنا فين راه تكوني تهضري هنا تتولي هنا. المهم البنات ما تديوش عليا، رانا كي قلت لكم اختكم راه صريحه، يعني كنكون تندير المونتاج ماشي كنبقى نتصنع ولا نفكر اش بغيت نقول، تنطلق الصوت صافي تنبقى تنهضر داكشي اللي في قلبي تنقول لكم. المهم داكشي تنبقى نقز لكم من هنا لهنا. وكي قلت لكم البنات والله يهدي ما خلق، والله يعفو على مالين داك الروتين الخايب، الله يعفو عليهم، واللي داير شي روتين زوين الله يوفقو. وواحد الحاجة تنشوف انا بزاف الروتينات الخايبين تتلقاي كلشي تيتبعوهم وعندهم les vues وعندهم les abonnés والمشاهدة واللايكات، وحنا اللي كتلقاي دايرة روتين زوين وداكشي ما تيتفرج حتى شي حد فينا. اي والله يهدي ما خلق وصافي، الله يهدينا وصافي. وهادشي اللي كاين البنات. وتما كما تتشوفوا راه صطفت هذاك المجر ديال الصنادر، راه غسلته مزيان، غسلته يعني قبل بنهار، ما صورت لكمش فاش غسلته البنات، راه غسلته قبل بنهار. وحتى البيت راه البنات مخملته، يعني خملته قبل بنهار، ما صورت لكمش التخمال، يعني خملته شي ماشي قبل بنهار شي سيمانه باش البنات حكيت الحيوط وخرجت الناموسيات وداكشي. علاش درت دابا هاد شفيفه خفيفة، حيت راه هي الشراوط وداكشي اللي كانوا دايرين فيه اللي كانوا تيبينوه بلا مرون وداكشي، وما راه هو مجفف، الحيوطه مغسولين، المجر تاع الصنادر غسلته. تما استفدت البنات الصنيدرات. وهنا فينا دوزت الشيتا ودوزت هكا شفيفه خفيفة، حيت كي قلت لكم انا راه مخمله كله هزه مخرجه القاطه وخملتو البنات كله داك النهار ما صورت لكمش، ما عطاش لي لا هاني ما صورت لكمش، كنت زربانه ولا ما عرفت. المهم شي حاجة ما خلاتني صورت لكم نهار خمرت هذا البيت هذا. المهم راه خملته وحكيت لي كي قلت لكم الحيوط وزعفت ونقيت الدنيا صافي. وهنا فينا قلت نطوي الحوايج وداكشي اللي كنت جامعه فيه، وضربت ليها هكا شفيفه خفيفة. وغادي ندير ليه واحد الكاشميرات شريتهم جداد، يلا شريتهم للدراري. الساعة البنات صراحة الله ما نصحكمش بهم، ما عرفت يمكن غلاهم عليا ولا ما جاكشي. المهم ما عجبونيش الصراحة. وتا اللون تا جيت للدار عاد تندم معايا الحال، ما باقيش عجبني اللون. وعطوني الراي ديالكم في الكومونتيرات. كي قلت لكم البنات انا الراي ديالكم مهم، راه انا من داك النوع لا شكر ليا بنادم الحاجة كتعجبني خيبها ليا صافي كتولي تجيني خايبة. داكشي باش قلت لكم عطيني الراي ديالكم، قولوا لي كي جاوكم. يعني درت لهم هكا بحال درت لهم نفس الكاشميرات، يعني درت هذا البيج، قلت انا البيج راه بيجي مع كلشي، ولكن هذاك السيد اللي شريتهم عنده تفلى علينا، قالنا راه غلاض ومزيانين و qualité مزيانه وداكشي، ولكن صراحة الله رقاق دايرين بحال les ors، ما غلاض ما والو. والمخاد ديال ليهم مخاد ديال طبين، يعني ماشي مخاد اللي مبيزيروهم يخليهم يتشرقوا من الجنيبات. المخدة البنات هكا تشرقوا ليا من الجنيبات، يعني ماشي شي qualité زوينة اللي هكا تستاهل هذاك الثمن باش شريناهم. حسبوهم لنا ب 2600 الوحدة، يعني 130 درهم الوحدة، ويطلعوا بلاصة وحده. صراحة تقولبنا فيهم ما زوينينش، ما عرفت انا جاوني ما زوينينش، ماشي qualité زوينة تاع داك الثمن. يعني انا لقيتهم في بزاف البلايص، لقيتهم واحد السيدة تنتعامل معاها قالت لي 110 درهم هي 2200. المهم هو غلاهم علينا، ولا دا شي حاجة راه دا يخلاه ولا ما غلاش علينا. المهم تتقول لي الراي ديالكم. وهذا هو الشكل البنات النهائي ديال البيت. شفتوا درت مع ديك الزربيه بما نشفت، بما صبنت ليه الزربيه ديالو، راه هزيت الزربيه ديالو صبنتها حتى هي بما نشفت هكا علاش يحطوا رجليهم. وصافي البنات هذا هو الشكل النهائي ديال البيت، يعني لمطت بالكاشميرات. تما البنات هذيك الناموسيه عندي لها الكاتري ديالها، وهذه ما عنديش، الله يجيب ان شاء الله رزق وندير لهم جوج ونبدل لهم كاع هادشي كله ان شاء الله، الله يجيب غير رزق وصافي. هنا كما تشوفوا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال البيت، شوفوا كي جا. المهم راه الزربيه ديالو باقا ما صبنتهاش، ان شاء الله نصبنها. ودرت لهم هذيك الزربيه تما هذه تاع الصالون، درتها بما صبنت الزربيه ديالو ونشفات صافي. وها انتم هذا هو الشكل ديال هاد الكاشميرات اللي شريت ليهم. قولوا لي عطوني الراي ديالكم البنات، واخا جاوني شوية معنكشين ما بغاوش يتقادوا ليا من دوك الجناب. المهم دابا نعاود مرة اخرى بما شدوا بلاصتهم صافي. شفتوا هادي ان شاء الله العقوبة نشري هذا، نشري الكاتري اخر لهاد الناموسيه هادي حطاها هي في الارض، وهذيك بالكاتري ديالها. المهم هنا فين غادي نعسو، هاد البيت راه سخون. ودايره لهم هنا كما تتشوفوا الماريو البنات، وهنا كما تتشوفوا البنات دايرة لهم الماريو، هذا الماريو ديالهم فيه حوايج غيتا وانس وصوفيا. وتما حاطه ديك aspirateur، هاد aspirateur هذه ديال الماء البنات هي اللي صافي حاطه. وبزاف الحوايج حيدتهم رميتهم، يعني خليت البيت خاوي. وان شاء الله غنشري لهم شي طبيله باش غندير لهم شي طبيله هكا فاش يقعدوا يحفظوا ويحطوا شكايرهم وداكشي، حتى عندي مشكل تيحطوا لي شكايرهم في الصالون. وهنا البنات عندي هذا المجر هذا ديال الصنادر، وهذا دايرة لهم الكتب، هذا مخليه هي الكتب. شفتوا البنات هذا هي الكتب، وهذا البنات سميتو كي قلت لكم هذا مخليه لهم هي الكتب. والاخرين كلهم هادو صنادر، هادو البنات كلهم صنادر. وهنا فينا دايرة هادو، هاد شامبان وهادو هنا فينا، حيت باقي ان شاء الله غادي نرتب الصنادر مزيان، حيت انا هو اللي استف ليا الصنادر. شوية البنات استف ديال انس مستفي هو اللي استف ليا الصنادر، يعني هذا دايرة غير الصنادر غسلته حتى هو. المهم ما شاركش معكم التخمال ديال هذا البيت، راه خملته وغسلت المجر وسيقته كامل وحكيت الحيوطه. وهنا فينا تندير واحد السيف تنغطي به هذا المجر هذا، باقي منشور مازال ما نشفش. وهذا هو الشكل النهائي ديال البيت ديالي. شفتوا البنات كي داير، هذه هي الدخلة ديال البيت، ها نتوما هذه هي الدخلة، وهذا هو الشكل النهائي ديال البيت. قولوا لي الراي ديالكم، واش زوين، واش جاوني هاد الكاشميرات هاد اللوين زوين. كتبغي ناخذ لهم ال rose ولا هذا ال rose والزراق ولا شي لوين بحال هكا، ولكن حتى اللون ما عجبنيش، وانا نقول بلاتي ناخذ لهم هاد اللون هذا، هاد البيج، يعني كيجي مع كلشي. وهادشي اللي كاين البنات، وهذا هو البيت ديالنا المتواضع، تنتمنى يعجبكم. وتما البنات هذيك السليله تنحط فيها بحال هكا اللي كان تنحطو فيها، يعني اي حاجة لقيتها تاع صوفيا تنحطها لها تمايا. هادشي اللي كاين البنات، وهذا هو البيت، وتنتمنى يعجبكم. وما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم والدعم وال partage. وهنا البنات بعد ما كملت البيت ديال الدراري، جيت نشارك معكم واحد الحاجة زوينة صايبتها لخويا، دواء هكا دواء المعدة، يعني واحد الدواء ديال المعدة بلا pharmacien بلا والو. جابوا لي خويا قال لي صايبيه، انا الصراحة ما عمرني صايبته اول مرة، يعني واحد المكون ساهل وكيليق للمعدة من داكشي الرفيع البنات، وكيكون موجود في الصيف. يلا قلعوا. المهم كما شفتوا البنات النبق، جاب لي النبق قال لي طحنيه، جاب لي النبق هكا ما مطحون ما والو صاين صافي، وقال لي ديه لل marché طحنيه وخلطيه ليا، وجاب لي العسل الحر. المهم البنات كما تتشوفوا شديت هذاك النبق ديتو لل marché طحنتو، حيت النبق قاصح ما تيبغيش يتطحن بالعظم ديالو. وديتو طحنتو في ال marché، يعني تا ولا غبرة وعرفتي بنين يا البنات، فيه واحد الريحة زوينة. المهم تما جاب ليا هكا واحد شي 3 كيلو النبق، ديتها طحنتها في ال marché من بعد ما نقيتها وداكشي. المهم ما صورت لكم فاش كان باقي نبق، ولكن تمسحات لي ديك اللقطة. المهم البنات النبق دابا نشوف لقيت شي تصويره نحطو لكم، حيت شحال من واحد ما غاديش يعرف شنو هو النبق. صافي تما غادي نغربلو دوك العظام، داكشي اللي بقى فيه هكا، حيت قال لي بابا غربليه باه ملكوك. وعرفتي يا البنات الدوا ديال المعدة داك الشر فيه، يعني بنادم يعود ياكل معلقه منين يبي ينعس ومعلقة منين يفيق، راه الدوا ديال المعدة داك الشر فيه. وهنا البنات العسل الحر، هذا راه الحر البنات ال d'origine ديال النحل ديال الجبل، يعني واحد السيد تيجيبوا لبا من الجبل، يعني عسل نيت. دابا هاد القرعة هادي فيها البنات شي نص كيلو ب 3000 ريال، نص كيلو جابوا ليه ب 3000 ريال. المهم غنخلطوا ليه بالعسل الحر، يعني بنادم داير الدواء اللهم يدير داكشي كامل مكمول على حقه وطريقه. المهم كما تشوفوا البنات هذا هو العسيله، عرفتي واحد الريحة فيها ريحه النحل هكاك، ريحه النحل كتشميه في العسل، وفيها واحد المذاق زوين. عرفتي راه باش كتعرفي العسل الحر ولا ماشي حر، العسل الحر راه تيجي هكا قرجوطك تيخليها تتحرق. عرفتي كلت واحد شوية ومعنا فيا البرد كما تنقولوا، لقى فيا الدغل. عرفتي البنات ضرني ما نقول لكمش، دوزني من معين الموت كما تنقولوا حنايا. كما تتشوفوا البنات. المهم خليت ليه واحد شوية، المهم خرت لخويا واحد شوية، غادي يشوف هذا الفيديو غادي يعرفني مخرت ليه شوية العسل. المهم خليت جات شي 3 المعالق هكا، خليتهم هي للدواء ولا شي حد جا الكحبه ولا داكشي، حيت عرفتوا عسل حر d'origine من داك الشرفيه، يعني عسل حر تاع النفس. صافي البنات وتما غادي نخلطوا ليه مزيان. تما كما تتشوفوا البنات جاني راسي يطلع بالمعلقه وانا نقول زكي زكي سومي حيدي ديك المعلقة، انت راه ماشي ديال البروتوكول وداك بوز الخاوي، خدمي يديك. المهم كما شفتوا البنات انا ما عنديش مع داك الشي تاع البوز الخاوي. وتما البنات كما شفتوا شديتو دغيا درت يديا عجنتو جوج عجنات دغيا تعجن صافي، وكنعجنو هكا مزيان بحال شكل اللي كتبيد لك سليلو. المهم هكا علكتو ليه مزيان، جا بحال شكل سليلو وبنين. وغنزيد نخليه ثاني شوية. المهم البنات هزيت ليه شوية، ولكن ملي جا قلت لي راه هزيت لك منه شوية حتى انا تضرني المعدة يا البنات، انا هالكاني المعدة هاد الايام، ما عرفتش مناس مناس نيت مناس ولا هالكاني المعدة، عرفتي ما نقول لكمش. تما تندوق راه بنين بنين ما تشبعوش منه، وداق ما داق النبق وريحته وما نقول لكمش يا البنات يا سلام. وهادشي اللي كاين البنات، وهذا هو الوصفة اللي شاركت معكم. قلت علاش لي ما نشاركهاش معكم، اللي هكا تيعاني تا هو من المعدة. والنبق راه تيكون موجود في الصيف وتيكون رخيص، يعني راه موجود ورخيص، راه ماشي غالي ولا شي حاجة، هي العسل اللي تيكون شوية غالي. واللي اللي هكا ما باش يخلطوا بالعسل يبدا يديروا في دانون يدير هكا 3 المعالق ولا 2 معالق في دانون بلا ما يدير العسل اللي مجا العسل غالي. ولكن اللي بغى الدواء المعقول هذا راه يداوي لك المعدة ويداوي حتى البرد وداكشي. حتى العسل الحر البنات معروف بالفيتامينات اللي فيه والمزايا اللي فيه، راه هو زين لا البرد ولا المهم زين للذات، وتيتسمى هو غذاء الملكي هو العسل الحر. يعني البنات راه زين ومهم. وكما تتشوفوا هنا فينا راه وجدات الوصفة ديالي كما تتشوفوا صافي. وهذا هو داك العظومه اللي حيدت منه. وتما غادي نحطها البنات غادي نحط ليه الامانة ديالو، نخبي عليه حتى يجي، وغنقول لكم غيسالي الفيديو ديالي وطلعوا لي فروسكم، راكم عزاز وغاليين، وبسلام عليكم حتى الفيديو الجديد ان شاء الله.